يا صباح الجمال يا مساء الجمال ايا كان التوقيت اللي بتتفرجوا عليا فيه. النهارده بقى هكلمكم في موضوع خطير جميل، يعني بص يولع الدنيا كلها. لو عندك ابن ازاي تخليه يطلع راجل وتخليه مسؤول قد الدنيا؟ تعالي هقولك. طبعا مش هعلمه خالص ان الراجل ما بيعيطش، وان الراجل مش لازم يسكت، ولا ان الراجل بالصوت العالي. احنا اكبر من كده بكتير. هعلمه ان الرجولة مش بالصوت العالي، ولكن الرجولة مواقف. الرسالة هعلمه ان ازاي يحترم الست، ودي طبعا بطريقته معايا انا اولا. وهخليه يشوف كمان ابوه او اي حد قدوة ليه وهو كمان بيعتذر. اصل احنا الطبيعي لما بنغلط لازم نعتذر، دي ما دخلش فيها ست او راجل. والطبيعي ان كل انسان عندنا عنده مشاعر، فمش ما دخلش فيها بين ست وراجل ان الست تعيط والراجل ما يعيطش. هعلمه ان يوم ما يبقى زعلان يقول انا زعلان، انا حاسس بكذا، ولكن ما يطلعش مشاعر غضبه على هيئة ضرب او غضب او اي حاجة ممكن تأذي او ممكن تهين اي شخص قدامه. هعلمه يقول انا مسؤول مش متسلط. هعلمه يقول انا غلطت، عادي، انا انسان. الختامة يا جماعة اللي لازم ننهي بيها موضوعنا ده، ان الرجولة مش مجرد هي مش مجرد تلقين، لا، الرجولة عدوى. الرجولة لازم يكون في شخص قدوة قدامه يتعلم معنى الرجولة منه، ولو ابني شافها فيه في القدوة دي لازم يتعلم منه طول العمر. النهاية بقى، علميه يكون ازاي راجل انسان مش راجل ذكر. يا رب يقدرنا ونقدر نربي ولادنا ان شاء الله اشخاص سوية، ونقدر نربيهم بما يرضي ربنا، وربنا يعيننا على تربيتهم. اشوفكم بخير.